مرحبا حبايب قلبي، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله بخير وين ما تكونون. اليوم حبيت تشاركوني، اليوم عندنا مناسبة إسلامية، هي يا زكريا عودي علي. كل سنة وكل عام نسوي صينية، وسويت اني هذا الميز، طبعا صينية صغيرة عندي ما تكفي، سويت هذا الميز. ان شاء الله يعجبكم وتنطوني رأيكم بيه. طبعا انا ما كنت اعرف، لان احنا هنا مو هالقد نتابع الاخبار طبعا بالعراق، ما كنت اعرف، بس صديقتي ام طيبه، الله ينطيها وينطيكم ان شاء الله، خابرتني الظهر وقالت، فقمت على عندي والحمد لله والشكر. هاي الزردة أنا سويتها، حبيت تشوفوها. طبعا طريقتها أني أسويها الصفرة، ما أخلي لها هيل، أخلي لها زبد ومي ورد وشكر ولون، والبيضة أخلي لها حليب وشكر وهيل مطحون. هذه طريقتي بالزردة، ما أعرف طريقتكم شنو هي. وعندنا هذه الكليتشة، أنا منزلة الرابط مالتها، العام نزلته بقناتي، وراح أخلي الرابط مالتها بصندوق الوصف اليوم إن شاء الله. وعندنا هذا الحلا الفراولة اللي البارحة سويته، إذا قسم من عندكم ما شافهم راح أنزل الرابط، تلقوه موجود بصندوق الوصف. وما أعرف، يعني أحس أكو فد نقص بالميز، ما أعرف شنو هو، ما أعرف شنو هو. أنا سويته هيك يعني سريع سريع سويته طبعا. وينعاد عليكم بالصحة والسلامة، كل سنة وانتم طيبين. وهاي هنا عندي بسكت اوريو، وعندي هنا بسكت بالشوكولا، وهنا من السماء جانا من العراق هدية كلش طيب. وعندنا هناك الفاكهة، وعندنا هناك كورن فليكس. طبعا على الحلال اللي عندي اللي هي موجودة خليتها اني على الميز. وما عندنا ياس هنا بأوروبا، فخليت هذه النبتة، شوفوها على الخضار مالتها. وعلى حكاية ابو حسوني يقول لي هو الحايط، ورق الحائط اكثر شي بيه خضار، يعني مو شرط تخلي النبتة، ورق الحائط مالتك بيه خضار، وهو صحيح. بعد ايش عندنا؟ عندنا هنا شيبس، هنا شيبس عندنا، وعندنا هنا بسكت بالشوكولا جمعتهم كلهم، وعندنا هنا هم بسكت بالشوكولا هذا، وفراولة خليناها. يعني حلو التزيين والالوان اللي صارت على الميز حلوة، بس ما اعرف احس فد شي بعد معوز الميز. يا ريت تنطوني افكار او تكتبولي بالتعليقات حتى سنة الثانية اذا الله خلانا طيبين ان شاء الله من اهل الدنيا اخليها قدامي الشغلات اللي هسه معوزتها انا هنا على الميز. وان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو، ومثل ما قلت لكم حبيت تشاركوني بهذه المناسبة الحلوة. وشكرا لكم ومع السلامة. ولا تنسونا بال like، لا تنسونا بال like والاشتراك بالقناة، ومع ألف سلامة.